السحور يا ابو سعد. السحور قيمر عراقي، قيمر السده وخبز مجرجف، لازم يكون سحورنا وسحوركم يا المتابعين. دفعه ثانية من القيمر العراقي، تبارك الله. خصوصا ابو سعد قيمر السده ما شاء العراقي الله، تبارك ما الله. ينشبع من عنده يا ابو سعد. على طول راح نجربه لكم بالطريقة الريفية. لازم يا ابو سعد. خليه بالعسل، تعال تعال. انت بتتلذذ بطعم القيمر عدل، لازم يكون فوق عسل على طول على الخبز المجرجف ابو سعد. سلام، ليش على يا ابو سعد؟ على طول على طول يا ابو سعد. الله. بدون اي انتظار، بدون اي تردد، روح على يا ابو سعد. احيي اخواننا بالعراق على هذا الاختراع العجيب. القيمر العراقي يخليك تاكل اكثر من مره، مرة مرتين ما راح تمله. الطعم الرهيب، النكهة اللي فيه هي اللي مميزة القيمر العراقي. صدق من قال اللي ما ياكل القيمر عمره خسارة. سحر قيمر وعليكم بالعافية. نبي نعطي ملاحظة للمتابعين، ما عندنا اي فرع بشويخ، فرعنا الوحيد بالجهره. تبي القيمر العراقي؟ حياك نخيل القصيم الجهره وعليكم بالعافية المتابعين.